حطي بقى البنجر في البرطمان. كانت فين الفكرة دي؟ من زمان عني غايبة. يلا تعالوا بقى، لو عندكم بنجراية كده ومحيراكوا هاتوا برطمان فاضي ما تكونوش بتستخدموه، اغسلوا بقى البنجراية كويس جدا جدا، وبعد كده ابتدوا ان انتوا تقشروها بالشكل ده. عايزة اقول لكم الوصفة دي بجد تحفة، 2 في 1، يعني هنعمل منها من البنجراية دي وصفتين في وصفة واحدة. ما تنسوش بقى تصلوا على النبي في الكومنتات وتعملوا لايك وشير ومتابعة، وتقولوا لي شفتوا الطريقة دي قبل كده ولا لا. بعد بقى ما قشرت البنجراية كده قطعتها بالشكل ده. كمان هحط لكم اكتر من تطبيق في الكومنتات تحت، لو عايزة تمسحي صور عندك وبترجع تاني، طبعا مهما تمسحيها بترجع. فانا هحط لك تطبيق حلو جدا، حمليه واحذفي من عليه، مستحيل صورك او اي ابلكيشنات عندك او اي حاجة انت مش عايزاها ترجع تاني مش هترجع خالص. وكمان هحط لك في الكومنتات تحت رابط تاني تكسبي منه فلوس. هحط لكم كذا رابط تخش عليهم وحملوهم وتكسبوا منهم فلوس. بقى نرجع لبقيه الوصفه. هنجيب البرطمان ونحط فيه البنجر، ونحط نص معلقه من الحبه السوداء، وكمان 6 فصوص من المسمار او القرنفل، ونركنهم بقى شويه كده. طبعا انا عشان وقت الفيديو فبشتغل على طول، لكن انتوا سيبوهم ساعه ولا 2. بعد كده بقى بجيب الحنه بتاعتي دي، كنت جايبه ب5 جنيه حنه كده من عند العطار، نزلت بيها في الطبق بقى، وهاخد بقى منها واعجن الحنه. وكمان هقول لكم على طريقه تحفه جدا جدا ازاي بقى تقضي على الشعر الابيض وكمان القشور اللي في الشعر، وكمان شعرك هيطول وهيبقى لونه جميل جدا ومتغذي وجميل. في الاول كده هنعجن الحنه بميه البنجر والمنقوع اللي احنا نقعناه فيها، اللي هو الحبه السوداء جميله جدا للشعر، وكمان القرنفل حلوه قوي ومنشط قوي جدا جدا في فروه الراس، يعني فروه شعرك هيبقى فيها الدوره الدمويه تجري كده، وكمان ده بيساعد على نمو بصيلات الشعر، وكمان بيقوي الشعر. وهنا بقى الخل علشان القشرة وكمان ثبات اللون، يعني هيشيل القشرة اللي في شعرنا وبيثبت اللون. هنقلب كويس جدا جدا، ولو عندنا بقى معلقة من زيت الزيتون هنضيفها، ما عندناش خلاص ممكن تحطي معلقة من زيت جوز الهند او اي نوع زيت انتي بتحبيه، ده علشان بس يخلي الحنه معاكي طريه. ولو في معلقه زبادي كمان هتبقى حلوه جدا جدا جدا. هتفرديها وتسيبيها 3 ساعات على شعرك، وبعد كده هتغسليها عادي خالص. بقيه الوصفه اللي معايا في البرطمان البنجر دي بقى هنديها للولاد الصبح، على اول ما يقوموا كده يفطروا اديها لهم بقى. دي بتنشط الدوره الدمويه وحلوه جدا لولادنا الفقر الدم، وحلوه جدا. عايزه اقول لكم تحفه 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 تحفه، فوائد لا تعد ولا تحصى. كمان القرنفل حلو جدا بينقي الدم، والبنجر بينقي الدم وبيزود الدم عندنا، وكمان حلو جدا للانيميا. زي ما قلت لكم الوصفه بجد تحفه جدا، جربوها واعتمدوها هتعجبكم. ومن بنجرايه واحده عملنا وصفتين. ما تنسوش الشير واللايك.